بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا اليوم إن شاء الله تعالى سنقوم بتصحيح الامتحان الموحد للسنة الثالثة إعدادي للتعليم العتيق دورة يونيو 2019، وخاصة في مادة اللغة الفرنسية. إذا على بركة الله. إذا نبدأ أولا بقراءة النص. L'eau est un liquide naturel sans odeur, sans goût, sans couleur et transparent quand il est pur. إذا النص هنا يتحدث عن الماء. إذا l'eau est un liquide naturel sans odeur. إذا الماء سائل طبيعي ليس له رائحة أو بدون رائحة. sans goût بدون مذاق. sans couleur بدون لون. est transparent quand il est pur. ويكون شفافا عندما يكون صافيا أو خالصا. Les adultes sont constitués de 70% d'eau et les bébés de 90%. إذا بالنسبة للأشخاص البالغين فإن الجسم يحتوي على حوالي 70% من الماء، وبالنسبة للأطفال الرضع يحتوي الجسم على 90% من الماء. On la trouve à l'état liquide, à l'état solide, sous forme de glace, dès que la température est inférieure à 0 degré, et à l'état gazeux, sous forme de vapeur d'eau, dès que la température dépasse 100 degrés. On la trouve à l'état liquide. إذا نجده في الحالة السائلة à l'état solide في الحالة الصلبة أو الصلبة. إذا على شكل بطبيعة الحال sous forme de glace، على شكل جليد عندما تكون درجة الحرارة أقل من الصفر. et à l'état gazeux ونجده في الحالة الغازية sous forme de vapeur d'eau dès que la température dépasse 100 degrés. إذن ونجده في الحالة الغازية على شكل بخار الماء عندما تتجاوز درجة حرارته 100 درجة. L'eau potable est le plus souvent captée dans les rivières. إذن الماء الصالح للشرب غالبا ما يتوفر أو يتواجد بالأنهار. La plupart des eaux sont distribuées après une simple désinfection. إذن أغلب المياه يتم توزيعها بعد أن تخضع لمعالجة دقيقة. Lorsque la rivière est polluée، عندما يكون النهر ملوثا، l'eau passe par une usine de production d'eau potable avant sa distribution. إذا lorsque la rivière est polluée، عندما يكون النهر ملوثا، l'eau passe par une usine de production. الماء يمر عبر محطة لمعالجة الماء الصالح للشرب قبل أن يتم توزيعه avant sa distribution. Après avoir été utilisé، إذا بعد أن يستعمل الماء أو بعد استعماله، l'eau usée rejoint le réseau d'assainissement. إذا يوجه الماء المستعمل عبر قنوات التطهير لزيغو، وهي قنوات الصرف الصحي، qui l'achemine vers la station d'épuration، نحو محطة التصفية أو التنقية أو المعالجة. Rendez ainsi sain et propre. إذا عندما يصبح صحيا ونقيا أو طاهرا، l'eau rejoint ensuite le milieu naturel. إذا بعد ذلك الماء يلحق أو يلقى في المجال الطبيعي أو في الوسط الطبيعي. Source de vie، مصدر الحياة. L'eau est précieuse، الماء ثمين. Notre devoir de citoyen، إذا واجبنا كمواطنين، et par conséquent de la préserver، المحافظة عليه، et de l'économiser، والاقتصاد عليه. إذا انتهينا من قراءة النص. إذا كما تلاحظون بأن هذا النص يتحدث عن الماء، إذا يتحدث عن الحالات التي يتواجد عليها الماء
في الطبيعة، وكيف تتم تصفيته وتنقيته من الشوائب. إذا الآن ننتقل إلى الإجابة عن أسئلة الفهم. إذا أولا compréhension des textes، إذا فهم النص. أول سؤال لدينا mets une croix devant la réponse correcte. إذا المطلوب منا في هذا السؤال أو في هذه التعليمة أن نضع علامة أمام الجواب الصحيح. إذا le type de ce texte est، إذا هنا نقصد نوع النص. نوع النص هو، هل هو نص descriptif، نص وصفي descriptif، أم نص informatif et explicatif، نص معلوماتي وشرحي، يعني كيشرح il explique dans des explications، كيشرح كيعطينا الشرح ديال شي ظاهرة طبيعية أو عملية من العمليات مثلا ديال التصفية أو غير ذلك. ثم الاختيار الثالث لدينا نغاتيف انفورماتيف، أم أن النص عبارة عن نص سردي يعني حكائي كيحكي لنا، انفورماتيف وفي نفس الوقت يعطينا معلومات. إذا كما تلاحظون بأن هذا النص ليس بنص وصفي لأنه لا يصف لنا، كما أنه ليس بنص سردي نغاتيف، إذا النص لا يحكي لنا قصة أو حدثا من الأحداث. إذا الجواب الصحيح هو الجواب الثاني. Le texte est un texte informatif et explicatif. إذا هو نص معلوماتي كيعطينا معلومات عن الماء وفي نفس الوقت يشرح لنا يعني الحالات التي يتواجد عليها الماء في الطبيعة وكيف تتم تصفيته وتنقيته من الشوائب. ننتقل إلى السؤال الثاني. بالنسبة للسؤال الثاني quelle est la source de ce texte؟ إذا مطلوب مني أن نحدد مصدر النص. إذا مصدر النص سنجده هنا أسفل النص في جهة اليمين. إذا هذا الموضع بالضبط دائما يتضمن 4 معلومات مهمة متعلقة بالنص. إذا نجد هنا الكاتب، ثم مصدر النص يعني اسم المؤلف الذي اقتبس منه هذا النص، ثم النشرة اسم الطباعة أو المطبعة التي قامت بنشر هذا الموضوع، ثم بعد ذلك تاريخ الطباعة أو تاريخ النشر. إذا هنا فقط لدينا مصدر النص وتاريخ الطباعة، مصدر النص وتاريخ الطباعة. إذا La source de ce texte est Dictionnaire Ozo Junior 2015. إذا هذا هو الجواب. إذا هنا هذا هو الاسم ديال مصدر النص. إذا هو مقتبس من واحد القاموس اسمه أوزو جونيور إصدار 2015. بالنسبة للسؤال الثالث Quels sont les 3 états de l'eau؟ إذا هنا هذا السؤال هذا من أسئلة الفهم. إذا سنعود إلى النص لنجيب عن السؤال. إذا Quels sont les 3 états de l'eau؟ إذا مطلوب مني أن نحدد الحالات الثلاث التي يتواجد عليها الماء في الطبيعة. إذا قبل الإجابة عن السؤال، إذا أولا نحدد الكلمات المفتاح في هذا السؤال. إذا Quels sont les 3 états de l'eau؟ الحالات الثلاث للماء التي يتواجد عليها الماء. إذا لدينا الكلمة المهمة في هذا السؤال هي état de l'eau، إذا حالات الماء. إذا سنذهب إلى النص مباشرة ونبحث عن حالات الماء. إذا سنجدها في السطر الثالث. إذا كما تجدون هنا on la trouve، لاحظوا on la trouve، إذا نجده à l'état liquide في الحالة السائلة، à l'état solide في الحالة الصلبة. إذا هنا المعلومات بين قوسين إذا معلومات إضافية لا نحتاج إلى كتابتها. ثم الحالة الثالثة لدينا l'état gazeux. إذا كلمة état كلمة مهمة هي التي ساعدتني كي أجد الجواب في النص. إذا الجواب سنجيب بهذه الطريقة Les 3 états de l'eau sont، إذا الحالات الثلاث للماء هي l'état liquide الحالة السائلة، l'état solide الحالة الصلبة، ثم l'état gazeux الحالة الغازية. ننتقل إلى السؤال الرابع. Mets une croix أو التعليمة الرابعة Mets une croix devant la réponse correcte. إذا مطلوب منا هنا أن نضع علامة أمام الجواب الصحيح. إذا لدينا هنا واحد الجملة L'eau potable signifie. إذا مطلوب مني أن نحدد معنى هذه الجملة. L'eau potable، المقصود هنا بلو potable هو الماء الصالح للشرب، يعني الماء الطاهر الصافي النقي. إذا لدينا 3 اختيارات. الاختيار الأول لو بولي، الماء ملوث. الاختيار الثاني
لو كون بو بوار وهو الماء الذي يمكننا أن نشربه، أو لو إيزي الماء المستعمل، يعني الماء الذي قمنا باستعماله في الاستحمام مثلا أو في الغسل أو في التنظيف. الجواب الصحيح، إذا الجملة الصحيحة إذا هي الجملة الثانية. إذا لدينا لو كون بو بوار، إذا المقصود هنايا بوتابل يعني قابل أو صالح للشرب، إذا الجواب الثاني. إذا نضع علامة أمام الجواب الثاني. ننتقل إلى السؤال الخامس من أسئلة الفهم. Dis si ces informations sont vraies ou fausses en mettant une croix devant la case que convient. إذا المطلوب منا هنا أن نحدد أن نقول هل هذه المعلومات صحيحة vrai أو fausse أو خاطئة، وذلك بوضع العلامة في الخانة المناسبة. إذا لدينا جملتين، إذا غادي نحددوا واش هذه الجمل هل هي صحيحة أم خاطئة انطلاقا مما تم ذكره في النص. إذا الجملة الأولى l'eau usée est directement déversée dans le milieu naturel. إذا الماء المستعمل يفرغ أو يصب أو يلقى مباشرة في الوسط الطبيعي. إذا هل هذا الجواب صحيح؟ هل هذا ما ذكر في النص؟ إذا ثم الجملة الثانية nous devons tous préserver l'eau. إذا يجب علينا جميعا المحافظة على الماء. إذا هل هذا ما ذكر في النص؟ إذا نعود إلى الجملة الأولى l'eau usée est directement déversée dans le milieu naturel. إذا المطلوب مننا أن نبحث على l'eau usée في النص. إذا نعود إلى النص بسرعة. إذا نعود إلى الفقرة التي تتحدث عن الماء المستعمل. Après avoir été utilisé، إذا هنا l'eau usée، إذا ها هي l'eau usée. إذا نشوفوا ماذا ذكر في النص. L'eau usée rejoint le réseau d'assainissement، يعني les égouts، قنوات الصرف الصحي، qui l'achemine vers la station d'épuration، إذا التي توجه أو تقوده إلى محطة المعالجة أو التصفية. إذا الماء المستعمل يوجه نحو قنوات الصرف الصحي التي تقوده بدورها إلى محطة المعالجة. Rendez ainsi sain et propre، إذا عندما يصبح صحيا ونظيفا ماذا نفعل بهذا الماء؟ L'eau rejoint ensuite le milieu naturel، إذا بعد ذلك يلحق أو يصب في الوسط الطبيعي. إذا تلاحظون هنا بأن الماء المستعمل لا يلقى مباشرة في الوسط الطبيعي، ولكن يوجه أولا نحو محطة المعالجة من أجل تصفيته، وبعد ذلك يلقى أو يصب في المجال الطبيعي أو في الوسط الطبيعي. إذا الجملة الأولى هنا جملة خاطئة، جملة خاطئة. إذا نضع علامة في الخانة الثانية faux. الجملة الثانية nous devons tous préserver l'eau، إذا يجب علينا جميعا المحافظة على الماء. إذا هذه الجملة سنعود إلى النص في آخر النص. source de vie، مصدر الحياة، l'eau est précieuse، الماء ثمين. notre devoir de citoyen est par conséquent de la préserver et de l'économiser. إذا واجبنا كمواطنين وهو أن نحافظ على الماء ونقتصد في استعماله. إذا كتلاحظوا بأن هذا ما ذكره النص، إذا يجب علينا جميعا nous devons tous préserver l'eau. إذا الجملة صحيحة، نضع علامة في الخانة الأولى vrai. إذا ننتقل الآن إلى المحور الثاني وهو الخاص بقواعد اللغة الفرنسية. إذا نبدأ أولا بأول مكون وهو مكون التراكيب لا غرامير. إذا أول سؤال لدينا souligne les mots qui sont des adjectifs qualificatifs. إذا المطلوب منا في هذه التعليمة هو أن نسطر souligne، أن نسطر تحت الصفة، أن نسطر تحت الصفة. إذا لدينا هنا لائحة من الكلمات. إذا أولا نقوم بقراءتها وبعد ذلك نحدد الكلمات التي تدل على الصفات. إذا أولا لدينا شابو بمعنى قبعة، بو بمعنى جميل، فواتير يعني سيارة، جون أصفر اللون الأصفر، غابيد بمعنى سريع، أونكل يعني العم أو الخال، إيمونس بمعنى ضخم كبير جدا هائل،
arbre شجرة. إذا من خلال الشرح يتضح لنا أنه يجب أن نسطر تحت 4 كلمات، وهي التي تمثل الصفات. إذا وهي beau, jaune, rapide et mousse. إذا ننتقل إلى التعليمة الثانية. Réécris les phrases en employant les mots de la négation ci-après. إذا المطلوب وهو أن نستعمل أو أن نعيد كتابة الجمل باستخدام أدوات النفي التالية. إذا لدينا هنا عبارتين من عبارات النفي، الأولى personne والثانية rien. إذا نبدأ بالجملة الأولى. لدينا quelque chose le perturbe، شيء ما يجعله مضطربا أو يجعله غير مستقر. إذا أول ملاحظة لدينا كلمة quelque chose جاءت في رأس الجملة وهي بمثابة فاعل، ونعلم أن كلمة quelque chose تقابلها في الجملة المنفية كلمة rien أو أداة النفي rien. إذا سنعوضها بالأداة rien فسنقول rien ne le perturbe، لا شيء يجعله غير مستقر أو لا شيء يجعله مضطربا. نعم. بالنسبة للجملة الثانية لدينا tout le monde sait qu'il est chez lui. إذا المعنى الجميع يعلم أو الكل يعلم بأنه في منزله أو في بيته. إذا الأداة التي سنستخدمها لنفي الجملة الثانية هي أداة personne. إذا personne في الجملة المنفية ستعوض الفاعل أو الكلمات tout le monde. إذا فسنقول personne ne sait qu'il est chez lui. إذا كما لاحظتم إذا لا أحد يعلم بأنه في بيته أو في منزله. كما قلنا سابقا بأن أدوات النفي تؤطر الفعل. إذا تلاحظون في هاتين الجملتين أدوات النفي لم تؤطر الفعل. لماذا؟ لأنهما جاءتا في محل فاعل. ننتقل الآن إلى التعليمة الثالثة. mais grâce à ou à cause de. إذا المطلوب منا أن نتمم الجملتين بالعبارتين grâce à et à cause de. إذا وهاتين العبارتين تدلان عن السبب أو تدلان عن المفعول لأجله. إذا نقرأ أولا الجملة الأولى mes parents j'ai réussi dans ma vie. إذا والدي j'ai réussi dans ma vie، نجحت في حياتي. إذا تلاحظون بأن هنا لدينا سبب إيجابي لأن النتيجة كانت إيجابية. j'ai réussi نجحت في حياتي. إذا الأداة التي سنستخدم في الجملة الأولى هي grâce à وهي بمعنى بفضل. إذا بالنسبة للجملة الثانية je n'ai pas dormi la nuit. إذا أنا لم أنم الليلة. bruit ضجيج ضوضاء. إذا هناك سبب ما منعني من النوم. إذا كيف كانت النتيجة؟ نتيجة هذا السبب كانت نتيجة كيف هي؟ سلبية. إذا لم أستطع النوم. إذا سنستخدم العبارة الثانية à cause de وهي بسبب. إذا فنقول je n'ai pas dormi la nuit à cause de bruit. أنا لم أنم الليلة أو الليلة بسبب الضوضاء أو بسبب الضجيج. ننتقل إلى التعليمة الرابعة. transforme la phrase suivante au discours indirect. إذا المطلوب هنا أن نحول الجملة من الخطاب المباشر لدينا au discours indirect من الخطاب المباشر إلى الخطاب غير المباشر. إذا أولا نقوم بقراءة الجملة. سعيد déclare. إذا سعيد يعلم أو يخبر je vais acheter une bouteille d'eau minérale. أنا سأقوم بشراء قنينة ماء معدني. إذا كما لاحظنا فالجملة في الخطاب المباشر le discours direct. لماذا؟ لأن لدينا la phrase introductrice الجملة المتقدمة جاءت في البداية، ثم لدينا علامة الترقيم النقطتين والمزدوجتين. إذا نقول بأن هذه الجملة في الخطاب المباشر. إذا سنقوم بتحويلها الآن إلى الخطاب غير المباشر. إذا أولا نبدأ بكتابة الجملة المتقدمة وهي سعيد ديكلار. نكتب سعيد ديكلار. بعد ذلك في الخطاب الغير المباشر أو في الخطاب غير المباشر
يجب أن نتخلص من أدوات أو من علامات الترقيم النقطتين والمزدوجتين، وسنقوم بتعويضهما بأداة ربط. إذن أداة الربط التي يجب أن تقوم مقام علامات الترقيم مرتبطة بماذا؟ بنوع الجملة المتواجدة داخل المزدوجتين. إذن فالجملة المتواجدة بين المزدوجتين كما تلاحظون بأنها جملة كيف هي؟ جملة إخبارية. أولا تبتدئ بفاعل je vais. إذن هذه ليست بجملة أمرية، كما أنها ليست بجملة استفهامية. إذن أداة الربط التي ستعوض علامات الترقيم هي le mot que. إذن سنستخدم que من أجل الشرح، لأن ثم الضمير je في الخطاب غير المباشر يتحول إلى الضمير الغائب، بما أن لدينا سعيد هو الذي يتحدث. إذن je تنوب عن سعيد وهو مذكر، إذن سنعوض بضمير الغائب هو il مفرد. le verbe aller إذن سيتبع الضمير الجديد، إذن سنصرفه في الضمير الجديد il. إذن سنقول il va. إذن بعد ذلك لن يقع تغيير في بقية عناصر الجملة. إذن سنقول أو سنجيب بالكيفية الآتية: سعيد déclare qu'il va acheter une bouteille d'eau minérale. إذن ننتقل الآن إلى المعجم le lexique. لدينا تعليمة واحدة هنا: souligne ce qui exprime l'obligation dans les énoncés suivants. إذن المطلوب أن نسطر تحت العبارات الدالة على الوجوب qui exprime l'obligation في الجمل التالية أو الجمل الآتية. إذن أول جملة لدينا pour subvenir aux besoins de sa famille. إذن من أجل مؤازرة ومساعدة أسرته في تلبية أو في قضاء حوائجها. cet homme هذا الرجل est obligé de travailler مفروض عليه أو واجب عليه أن يعمل حتى يوم الأحد. إذن أن يعمل في طيلة أيام الأسبوع وحتى يوم الأحد الذي هو يوم عطلة. إذن العبارة الدالة عن الوجوب هنا هي est obligé de متبوعة بمصدر الفعل travailler. إذن le verbe travailler il est à l'infinitif. إذن يجب أن نسطر هنا تحت العبارة est obligé de travailler. إذن الجملة الثانية: il faut regarder à gauche puis à droite avant de traverser la chaussée. يجب النظر إلى اليسار ثم إلى اليمين avant de traverser la chaussée قبل عبور قارعة الطريق. إذن الأداة أو العبارة الدالة على الوجوب هنا هي il faut regarder. donc هنا لدينا le verbe falloir il faut زائد مصدر الفعل regarder. وبالنسبة لمكون l'orthographe إذن لدينا هنا souligne les consonnes muettes dans les phrases suivantes. إذن المطلوب هنا أن نسطر souligne نسطر تحت les consonnes muettes الحروف الصامتة بمعنى الحروف التي لا تنطق dans les phrases suivantes في الجمل التالية. لدينا الجملة الأولى tu portes. إذن هنا لدينا حرف اس لا ينطق de la terminaison ديال علامات الزمن الحاضر تي. إذن porte تنتهي ب اس. إذن هنا كما تلاحظون اس لم تنطق، لم نسمع حرف اس، قلنا فقط tu portes. إذن نسطر تحت حرف اس أنا بي. إذن في كلمة أبي لدينا حرفين لا ينطقان وهي أش والتي في الأخير. vers إذن التي لم تنطق، إذن نسطر تحت التي et un foulard. foulard إذن كلمة مختومة بالحرف الدي، الدي لا ينطق نسطر تحته. ثم لدينا كلمة بلون إذن منتهية بحرف السي والسي هنا لا ينطق، إذن نسطر تحت الحرف السي. إذن tu portes un habit vert et un foulard blanc. إذن أنت أو أنت تضعين أو تلبسين لباسا أخضر ومنديلا أبيض. الجملة الثانية le pain est cuit. الخبز نضج أو نضج الخبز. إذن الحروف التي لا تقرأ هنا لدينا l'auxiliaire être أي إذن تي لا تنطق. ثم لدينا اسم المفعول le participe passé
كويغ. لو فيرب كويغ، كوي تنتهي أو منتهي بحرف التي، والتي هنا حرف صامت لا ينطق. ننتقل الآن إلى مكون الصرف، لا كونجيغيزون. إذا لدينا السؤال الأول: مي لي فيرب أو كونديسيونيل بريزون. إذا المطلوب مني أن نحول الجمل إلى زمن الشرط، كونديسيونيل بريزون. إذا بالنسبة للجملة الأولى: si tu travailles bien en classe. إذا عملت جيدا في القسم، تي le verbe avoir de bonnes notes. إذا ستحصل على نقط حسنة أو جيدة. إذا كيف سنصرف le verbe avoir في le conditionnel présent؟ إذا سنقول tu aurais. إذا كما تعلمون بأن le conditionnel présent يعتمد بالأساس على الحروف الأساسية للزمن المستقبل، le futur. or بالنسبة لفعل avoir زائد علامات الزمن الماضي الناقص l'imparfait AES. إذا فنقول tu aurais de bonnes notes. إذا بالنسبة للجملة الثانية لدينا les touristes، السياح. سنقوم بتصريف le verbe être، فعل الكينونة. إذا كما تعلمون دائما le conditionnel présent لفعل الكينونة être يعتمد بالأساس على زمن المستقبل le futur. إذا الحروف الأساسية لزمن المستقبل لفعل الكينونة être نقول sera زائد علامات l'imparfait AIENT. إذا لماذا؟ لأن الفاعل يدل على الجمع. إذا الفعل le verbe être سنصرفه في ضمير الغائب، ضمير الجمع. إذا ستكون la terminaison AIENT. بالنسبة للسؤال الثاني: conjugue les verbes entre parenthèses à l'impératif présent aux personnes indiquées. إذا المطلوب أن نصرف الأفعال المتواجدة بين الأقواس les verbes entre parenthèses في زمن الأمر في الضمائر المبينة. إذا نلاحظ أول جملة: par deux fois avant de répondre. إذا المطلوب أن نصرف le verbe réfléchir. c'est un verbe de deuxième groupe، هو فعل ينتمي إلى المجموعة الثانية. إذا في أي ضمير؟ إذا في الضمير الثاني للمفرد. إذا في الضمير الثاني المفرد وهو تي. إذا تعلمون بأن زمن الأمر يعتمد بالأساس على الزمن الحاضر، يعتمد على لو بريزون. إذا بالنسبة للمجموعة الثانية فالأمر بسيط. إذا سنصرف le verbe réfléchir في الضمير الثاني للمفرد تي. إذا فنقول réfléchis وهو ينتمي إلى المجموعة الثانية. إذا نضع علامات خاصة بالمجموعة الثانية في الزمن الحاضر. في الأخير سنختمه بالحروف ES. ولكن ملاحظة مهمة: لا يجب أن نكتب الفاعل هنا، وإلا فإننا سنكون قد صرفنا الفعل في الزمن الحاضر. إذا لا يجب كتابة الضمير تي، نكتب الفعل بدون ضمير. ثم بالنسبة للجملة الثانية لدينا سي ليفغ à la bibliothèque. إذا المطلوب أن نصرف le verbe rendre، أرجع يرجع أو أعاد يعيد، في أي ضمير؟ في الضمير الثاني للجمع deuxième personne du pluriel، بمعنى في الضمير vous. إذا سنصرفه في الضمير vous. إذا le verbe rendre يعتمد أيضا في زمن الأمر على الزمن الحاضر. نقول vous rendez، vous rendez à la fin EZ، نضع في النهاية حروف EZ، وبطبيعة الحال لا يجب كتابة الضمير vous. إذا نقول vous rendez ces livres à la bibliothèque، أرجع أو أعيد هذه الكتب إلى المكتبة. إذا وأخيرا نمر إلى التعبير الكتابي production écrite. إذا المطلوب منا هنا mets le dialogue suivant en ordre en utilisant les chiffres. إذا المطلوب هنا mets le dialogue suivant، ضع الحوار الآتي en ordre في الترتيب en utilisant les chiffres، باستخدام الأرقام التالية 1 و2 و3 و4. إذا المطلوب منا أن نرتب هذا الحوار باستخدام الأرقام من 1 إلى 4. إذا نبدأ بأول جملة. إذا نقوم بشرح الجمل أولا، بعد ذلك نرتبها. non pourquoi، إذا لا لماذا. quel dommage، يا لها من خسارة، يا له من ضرر.
C'est une grande catastrophe naturelle. هذه كارثة طبيعية كبيرة. الجملة الثانية Bonjour. أهلا. As-tu lu les journaux de ce matin? الجملة الأخيرة Un navire a déversé une grande quantité de pétrole dans la mer. إذن باخرة أهرقت أو أفرغت كمية une grande quantité كمية كبيرة من البترول في البحر. إذن أول ملاحظة من خلال قراءة الجمل ومن خلال تعليمها يتجلى لنا أن هذا النص عبارة عن حوار. إذن فهو يحتمل سؤالا وجوابا. إذن نبدأ بالجملة A Non, pourquoi. إذن الجملة الأولى لا يمكن أن تكون في بداية الحوار لأنها تبتدئ بأداة النفي. إذن هي بمثابة جواب عن سؤال. الجملة الثانية Quel dommage, c'est une grande catastrophe naturelle. حتى الجملة الثانية يمكن أن نبدأ بها الحوار. إذن الحوار غالبا ما يبدأ دائما بماذا؟ أولا سيبدأ بأداة أو بعبارة التحية. إذن الجملة التي تبتدئ هنا بعبارة التحية هي الجملة C Bonjour. إذن أهلا مرحبا. إذن نضع رقم 1 أمام الجملة C. إذن في الجملة الأولى لدينا سؤال As-tu lu les journaux de ce matin؟ إذن هذا السؤال يحتمل نوعين من الجواب إما بنعم أو لا. إذن نبحث عن الجملة الثانية. إذن الجملة الثانية يجب أن تبتدئ بنعم أو لا. إذن لدينا الجملة A هي التي تبتدئ ب non. إذن نضع رقم 2 أمام الجملة الثانية. إذن Bonjour, as-tu lu les journaux de ce matin؟ مرحبا، هل قرأت صحف هذا الصباح؟ الجواب لا. لماذا؟ إذن نبحث الآن عن جواب للسؤال pourquoi. إذن يمكن أن نقول Quel dommage. إذن الجواب سيكون الجملة الأخيرة la phrase D. إذن سنقول Un navire a déversé باخرة a déversé أهرقت أو أفرغت une grande quantité كمية كبيرة من البترول de pétrole dans la mer. إذن نضع رقم 3 أمام الجملة D. والجملة الأخيرة هي la phrase B Quel dommage. يا لها من خسارة، يا له من ضرر. C'est une grande catastrophe naturelle. هذه كارثة طبيعية كبيرة. إذن انتهى تصحيحنا للامتحان الموحد لسنة الثالثة إعدادي الخاص بمادة اللغة الفرنسية للتعليم العتيق، وإلى الملتقى إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله.